السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعزائي الحضور في هذا اليوم المميز نحتفل جميعا بيوم اللغه العربيه وهي لغه غنيه بالعراقه والتاريخ وهي احدى اعظم وسائل التواصل في العالم تحتفل الامم العربيه والعالميه بهذه اللغه في الثامن عشر من ديسمبر في كل عام وهي فرصة لنعبر عن تكديرنا واعتزازنا بهذه اللغة الجميلة اللغة العربية ليست مجرد وسيلة للتحدث أو الكتابة بل هي لغة حضارة والثقافة فهي لغة القرآن الكريم الذي أنزل به هدى للبشرية جميعا كما أنها كما انها لغه الشعر والفنون والعلوم والمعارف وهي من اقدم اللغات الحيه في العالم اللغه العربيه هي اكثر من مجرد كلمات نرددها فهي جزء من هويتنا تحمل في طياتها تاريخا طويلا من التقدم العلمي والثقافي في الماضي كانت اللغه العربيه لغه العلوم والفلسفه وكانت لها تأثير كبير في نهضة العديد من الحضارات. اليوم اللغة العربية يتحدث بها أكثر من 400 مليون شخص في مختلف أنحاء العالم، وهي لغة رسمية في 22 دولة، كما أنها إحدى اللغات الرسمية في الأمم المتحدة. ولذلك من المهم أن نعلم أن نعلم الأجيال الجديدة قيمة هذه اللغة وأهمية الحفاظ عليها. فلنحتفل بيوم اللغة العربية من خلال تعلمها وتعليمها للآخرين. من خلال هذه اللغة نستطيع أن نتواصل مع ثقافات مختلفه ونفهم تاريخنا بشكل اعمق لنعمل جميعا على نشر هذه اللغه الجميله وان تكون جزءا من حياتنا اليوميه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته